السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج، لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف أخ هو من العراق، يريد مساعدة مني له. على حسب ما استنتج ربما أضاع وثائق تخصه بالولايات المتحدة الأمريكية. الأخ الكريم، ممكن أن توضح لنا تاريخ دخولك إلى الولايات المتحدة الأمريكية والوثائق التي ضاعت منك؟ وهل أنت لديك قصد من سؤالك بأنك لا زلت لم تتوصل بالوثائق الرسمية فيما يتعلق بالجرين كارد والسوشيال إلى غير ذلك؟ وكذلك توضح لنا الولاية التي أنت حاليا مقيم فيها، وإن شاء الله سوف أجيبك في البرنامج المقبل، لأن السؤال ليس واضح. وفي حالة أنك وضحت السؤال في التعليق المقبل عبر القناة، إن شاء الله سوف أهتم بسؤالك من جديد وأجيبك أخي الكريم. ومرحبا بك ومرحبا بأهلنا بالعراق الشقيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف أخ يقول: السلام عليكم أخي. وعليكم السلام. عندي فيزا لم شمل الإخوة من شهر 7 2022، ولحد الآن لم يحددوا موعد المقابلة. أخي الكريم، سبق أن وضحنا بأن لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية يستغرق وقتا طويلا. هناك مرحلتان بالولايات المتحدة يمر فيهما الملف. هناك المرحلة الأولى مركز الهجرة والمواطنة USS. المرحلة الأولى عندما تتم الموافقة عن طلبكم، بالطبع هنا سوف ينتقل الطلب إلى المرحلة الثانية، أي إلى National Visa Center. أخي الكريم انفستي، أنتم بالطبع قدمتم في شهر 7 من سنة 2022. أنتم لا زلتم في البداية أخي الكريم. هناك إخوة مقدمين على لم شمل إخوتهم منذ سنة 2010 ولا زالوا ينتظرون، ولائحة طويلة أخي الكريم. إذن هنا ننصح الأخ الكريم أن توضح لنا الولاية التي تم فيها التقديم، وهل أنتم مكلفون محامي للسهر على ملفكم؟ وبالطبع لا داعي للقلق أخي الكريم. متى ممكن أن يحدد موعد مقابلتكم؟ عندما نتمم الإجراءات الأخيرة، أي عندما يصل الملف إلى National Visa Center. وبالطبع هناك سنوات وسنوات يدرس فيها الملف إلى أن ننهي إجراءات معالجة الملف، ثم نقوم بإرساله إلى السفارة الأمريكية، أي المرحلة الأخيرة في بلدكم الأم، للتحصل على الفيزا. إذن أنتم لا زلتم في البداية أخي الكريم. شهر 7 من سنة 2022 لا زال الوقت أخي الكريم. وسبق أن وضحنا بأن المدة المنتظرة هي 14 سنة، ووضحنا لكم قبل قليل بأن هناك إخوة قد سبقوكم في التقديم على لم شمل الإخوة ولا زالوا ينتظرون أخي الكريم. إذا موعد المقابلة لا زال بعيدا، وأنتم لا زلتم في بداية إجراءات معاملة لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة. متمنيا لكم التوفيق ومرحبا بكم. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف أخ يقول: أستاذي الفاضل، أنا حامل للجنسية الأمريكية وسويت لم شمل الأب والأم تقريبا من سنة ونصف وما في أي جواب. إذن هنا الأخ الكريم لدي سؤال لكم بالنسبة للملف: هل أنتم قدمتموه لوحدكم لدى دوائر الهجرة أم استعنتم بمحامي للسهر على الملف؟ ممكن أن توضحوا لنا الولاية التي تم فيها التقديم، وهل توصلتم بالموافقة الأولية من طرف مركز الهجرة والمواطنة عندما قمتم بإيداع الملف في الوهلة الأولى؟
كذلك هنا على حسب ما استنتج بأنه تقريبا مر على المعاملة بالطبع سنة ونصف كدراسة لملفكم. إذا لازم أن تجيبوا على النقاط التي سردتها عليكم كسؤال، وإن شاء الله سوف أهتم بسؤالكم من جديد وليس هناك من مشكل. وضع في الحسبان بأن لم شمل الأب والأم بالجنسية الأمريكية بالطبع كأقصى مدة سنة ونصف. أنتم لم توضحوا النقاط المهمة التي ممكن أنها تسهل علينا الجواب بالواضح أكثر وأكثر. هل أنتم توصلتم بالموافقة الأولية من طرف مركز الهجرة والمواطنة يعني في المرحلة الأولى بنعم أم لا؟ وكذلك توضح لنا هل يعني وصل الملف إلى ناشونال فيزا سنتر، لأنه على حسب ما استنتجت سنة ونصف، إذا هنا ممكن أن الملف حاليا لدى ناشونال فيزا سنتر، وهذا ممكن أن توضحوه لنا عبر نقاط أخرى ممكن توضيحها في سؤالكم لنا عبر تعليق في القناة، وسوف أهتم بسؤالكم من جديد. إذا هل أنتم مكلفو محامي الاشتغال على الملف؟ كذلك وضحوا لنا التاريخ الذي تم في التقديم بالضبط، وكذلك الولاية التي تم فيها التقديم، وإن شاء الله سوف أهتم بسؤالكم من جديد في البرنامج المقبل وبالتوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف أحمد، تقول: شكرا لك على ما تقدمه، هل المعاملات متوقفة عند 2015 ولماذا؟ ممكن أحمد أن توضحي لنا من جديد الملف الذي هو مقدم لكم، نوع الفيزا التي هي مقدمة لكم لدى دوائر الهجرة كمعاملة، وإن شاء الله سوف أهتم بسؤالك من جديد وسوف أوضح لكم لماذا المعاملات متوقفة عند 2015. لازم أن توضحوا نوع الفيزا التي أنتم مقدمون عليها لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة، وسوف أهتم بسؤالكم من جديد وبالتوفيق. سوف نجيب أخ ممكن أنه لديه مقابلة تتعلق بفوزه بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. لديه سؤال عن تعبئات الدائس 260. يقول: مرحبا أستاذ جلال، مرحبا بك. كان الجواز باقي له على الانتهاء 8 أشهر والآن تم تحديد الموعد، هل يتطلب إعادة فتح استمارة؟ مع الشكر والتقدير. إذا هنا الأخ الكريم سوف أجيبك بالواضح. لازم أن توضح لنا كم بقي في جواز سفرك كصلاحية، أي أنه توضح لنا كم من شهر لا زال في جواز سفرك. هنا في حالة أن جواز السفر الذي هو معك لا يقل عن 6 أشهر فليس بالمشكل، ممكن أنه تجتاز به المقابلة أخي الكريم، لأنه في حالة أن المقابلة قد حددت وبالطبع سوف نجد بأن جواز السفر الذي يتعلق بك قد انتهت صلاحيته، فهنا مشكل أخي الكريم. وبالطبع على حسب يعني المصلحة التي تقوم يعني بتجديد جواز السفر في بلدكم، ممكن أننا سوف نجد الإجراءات ممكن أنها تطول، ممكن أنها لا تطول، على حسب البلد وعلى حسب الخدمة التي تقدمها مصالح يعني الأوراق الرسمية التي تتعلق بمواطنو كل بلد أخي الكريم. في حالة أنه المقابلة لا زالت بعيدة أخي بعض الشيء، وصلاحية جواز السفر بالطبع انتهت مزامنة مع تحديد المقابلة أخي الكريم، وهنا سوف ننصح بتجديد جواز السفر. في حالة أن جواز السفر ممكن أنه سوف تتحصل عليه كتجديد من طرف المصلحة ببلدك الأم، أي مصلحة تجديد جوازات السفر. هنا ممكن أن تشتغل على هذا الإجراء الاستباقي، لأن التأشيرة بالطبع سوف تتحصل عليها في جواز السفر الجديد. أما الجواز السفر الذي انتهت صلاحيته فهو غير مقبول. في حالة أننا جددنا جواز سفر جديد لازم أننا نقوم بإرفاقه معنا بالطبع اليوم الموعد والمقابلة، ولازم إرفاق معه جواز السفر القديم الذي قدمت به في أول وهلة، لأنه سوف يطلب منك يوم الموعد والمقابلة
بالطبع مع جواز السفر الجديد الذي تحصلت عليه. وعندما تحدد أو يتم تحديد المقابلة للمعني بملفه أخي الكريم أي الفائز، اعلم بأنه لا يمكننا أن نقوم بفتح استمارة الدأس من جديد، لأن هنا انتهى الأمر. ممكن بعض الأخطاء إلى غير ذلك ممكن تصحيحها يوم الموعد والمقابلة. هنا نسطر على هذه النقطة أخي الكريم، الأخطاء التي نجدها غير فادحة أخي الكريم. أما بالنسبة لجواز السفر، بالطبع لديك إثبات بأنك قدمت به في حالة أن يعني صلاحيته انتهت، ليس بالمشكل، ولكن لازم أن نجد معك جواز السفر الجديد الذي سوف تتحصل فيه على التأشيرة إن شاء الله مستقبلا. إذا وضحنا لك أخي الكريم جميع النقاط التي لديك فيها تساؤل، ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف ساليو 86، يقول: أفضل الولايات للصيادلة ما هي؟ إذا هنا الأخ لديه تساؤل عن أفضل الولايات الأمريكية بالنسبة للذين هم لديهم شهادة صيدلة أو يتقنون يعني مهنة الصيدلة. إذا هنا الأخ الكريم، بالطبع هناك ولايات كبرى اقتصادها يعني كبير، وبالطبع سوف نجد فيها رواج كبير إلى غير ذلك. هناك ولاية نيويورك، ولاية إلينوي، ولاية نيوجيرسي، ولاية بنسلفانيا، ولاية ماساتشوستس، ولاية تينيسي، ولاية واشنطن، وولاية تكساس، ولاية كاليفورنيا، ولاية كولورادو، ولاية ميشيغان، ولاية ديلاور، وهناك ولاية ميزوري، وولاية كانساس، ولاية فلوريدا، والعديد والعديد أخي الكريم. لأن سبق أن وضحنا بأن الولايات المتحدة الأمريكية تنقسم إلى 50 ولاية، وبالطبع مهنة الصيدلة ممكن أن تشتغل بها يعني في أي ولاية، ولكن دائما نؤكد عليها سوف نجد ولايات بالطبع اقتصادها يعني كبير والرواج بها كبير إلى غير ذلك. نحن وضحنا لكم أخي الكريم الولايات المتقدمة في مجال الأفضلية فيما يتعلق بمجال الصيدلة أخي الكريم، للذين هم متحصلون على شهادة الصيدلة. وإن شاء الله خير أخي. ممكن أن توضح لنا الولاية التي تريد أن تتوجه لها في أول وهلة، وإن شاء الله سوف أنصحك أخي بالولاية المناسبة لك، ليس هناك من مشكل. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. أنتقل إلى أخ لديه سؤال، يقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أخي جلال العزيز، ممكن تفيدني؟ أنا لم شمل جرين كارد من قبل زوجتي. سؤالي: متى يتم إضافة الضامن؟ هل في وقت تعبئة استمارة الدأس 260 أم عندما يتم تحديد موعد المقابلة نضيف الضامن إلى السيستم؟ أي أفضل وقت تعبئة الدأس أم عندما يتم تحديد موعد المقابلة نضيف الضامن؟ ممكن تفيدني؟ إذا هنا الأخ الكريم، بالنسبة للضامن ممكن أننا نشتغل في أول وهلة عند تعبئة استمارة الدأس 260 بإدراج المعلومات المهمة التي تتعلق بالضامن. أي يعني هنا نقوم بإضافة المعلومات المهمة التي تتعلق بالضامن، ليس عندما يحدد أو تحدد موعد المقابلة أخي الكريم. إذا الإجراء الاستباقي وضحناه لكم أخي الكريم، وفي حالة أنه لديكم استفسار آخر فمرحبا بك. أنتقل إلى الأخ سيمبا. سبق أنني أجبته على عدة أسئلة. أضاف: شكرا كثيرا على الرد، ولكم جزيل الشكر وأنت من أهل الجزاء. ويقول بأنه أفرحتني كثير على الرد أكثر من ملف هجرة. أنا متزوج، لما قدم لي وهو يسكن في ولاية ميشيغان، ولما قدم لي ملف كان متزوج ثم طلق وتزوج من جديد. إذا هنا الأخ الكريم، بالنسبة للنقاط التي تفضلت بها، اتضح لنا بأنه الزوجة قدمت لكم يعني من ولاية ميشيغان، ولا زال التقديم يعني ساري المفعول لدى دوائر الهجرة. نتمنى لكم التوفيق. وبالطبع أنتم كما تفضلتم بأنه كان متزوج وطلق وتزوج من جديد، هذا ليس بالمشكل أخي الكريم، هو أنه
إن شاء الله عندما سوف تطلب منه الوثائق المهمة، بالطبع سوف يقوم يعني بإيداع يعني الوثيقة المهمة والتي تتعلق بالطلاق. متى ممكن أننا نجد المشكل؟ في حالة أنه لا زالت يعني إجراءات الطلاق لم تتم بعد. بالطبع المعاملة كذلك لم تتم أخي الكريم إلا في حالة أن الطلاق تم بالولايات المتحدة الأمريكية. وممكن الأخ سيمبا أن توضح لنا بالنسبة التي يعني الزوجة، هل هي أجنبية أمريكية أم هي من جنسية أخرى لديها مثلا الجرين كارد أو لديها يعني الجنسية الأمريكية؟ وإن شاء الله خير ممكن أنني سوف أجيبك. وكذلك ممكن أن توضح لنا هل أنتم مقدمون يعني فيزا CR1 أم خطوبة الكي 1؟ وإن شاء الله سوف أهتم بسؤالك من جديد. أما بالنسبة للسؤال الثاني الذي طرحته، ممكن أن توضحه أكثر وأكثر. بالطبع أنتم وضحتم بأن الأم هي متحصلة على الجنسية الأمريكية وتريدون يعني التسريع إلى غير ذلك، ولكن السؤال ليس واضح. ممكن أن توضحه في تعليق مقبل، وسوف أهتم بسؤالك من جديد وأجيبك وبالتوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت عائشة عقيل، تقول: أجبتك عن سؤالك في الحلقة القادمة عن في برنامج أسئلة وأجوبة. إذن الأخت عائشة عقيل، بالنسبة للجواب عن سؤالك السابق قد أجبتك، وبالطبع ممكن أن تقومي بالعودة إلى البرنامج الذي قمت بتنزيله، أي البرنامج السابق قبل هذا البرنامج، أي برنامج أسئلة وأجوبة، وسوف تجدي بأنني أجبتك بالجواب الشافي الكافي، وهذا بالطبع خدمة لكم. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح، ومرحبا بك. أنتقل إلى الأخت آمال. آمال تقول: أستاذ، لم شمل الأزواج الجنسية وأنا أكملت مرحلة أنفاسي في هذا الأسبوع، كم مدة الانتظار للمقابلة في السفارة الأمريكية بالجزائر؟ هل تتأخر مثل السفارات الأخرى؟ أرجو توضيح. إذن هنا الأخت الكريمة للتوضيح أكثر وأكثر، جميع السفارات في جميع البلدان تشتغل بنظام، كل سفارة سوف نجد نظامها في شكل. وبالطبع السفارة الأمريكية هي تشتغل بشكل منظم، ليس هناك من مشكل. في حالة أن هناك ضغط وضغط، بالطبع هناك ترتيب للملفات، سواء تأشيرة للهجرة أو لغير الهجرة. أنتم كما تفضلتم قلتم بأنكم بالطبع مقدمون يعني على لم شمل الأزواج الجنسية. بالطبع أنتم أكملتم مرحلة ناشونال فيزا سنتر انفستي في هذا الأسبوع، ولا زلتم فقط تنتظرون رسالة الموعد والمقابلة. إذن هنا ممكن أن توضحوا لنا التاريخ الذي تم فيه تقديم ملفكم لدى دوائر الهجرة، وكذلك متى يعني هل أنتم مكلفون محامي للسهر على الملف بنعم أم لا؟ وبالنسبة لانتظار المقابلة، ممكن أن تتأخر بعض الشيء ما بعد مرحلة انفستي، في حالة أن الأمور هي بخير وتوصلتم برسالة من طرف ناشونال فيزا سنتر، يعني مفاد الرسالة بأنه إن شاء الله يعني ممكن أنكم سوف تتم إجراءاتكم عما قريب لدى السفارة الأمريكية. هذا هو التنسيق الذي قمت بتوضيحه البارحة عبر القناة في برنامج عن مهمة والدراسة وكذلك التدبير المنسق ما بين ناشونال فيزا سنتر والسفارة الأمريكية. إذن الأخت الكريمة، ما دام أن الإجراءات انتهت لدى ناشونال فيزا سنتر في هذا الأسبوع، الأخت الكريمة بالطبع لازم الصبر والتريث، ريثما يحين الدور عليكم، وإن شاء الله سوف تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة. وبالطبع المدة ما بعد الانتهاء في المرحلة الثانية انفستي، هنا لا يمكننا أن نجزم المدة بالضبط، ولكن ممكن أن المدة قد تصل كأقصى حد، ممكن أنها تصل إلى 60 يوما، ممكن أنها تصل إلى 90 يوما، إلى أن تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة. إذن هنا للتأكيد ولكي تطمئنوا، إن شاء الله أموركم سوف تمر مرور الكرام. وبالطبع الموافقة الأولية إلى أن وصلنا إلى انفستي اتضحت لنا من سؤالك أنه كل شيء على ما يرام. المهم هو
انتظاركم والتريث والصبر، وسوف تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة سواء عن قرب أو عن بعد. المهم أنا وضحت لكم كأقصى يعني مدة ممكن أنها تصل إلى 90 يوما، ممكن أنكم تتوصلوا بها قبل هذه المدة التي وضحناها لكم، ممكن أنكم تتوصلوا بها كأقصى مدة وهي 3 أشهر، يعني بالطبع برسالة الموعد والمقابلة لإتمام إجراءات التحصل على فيزا لم شمل عن طريق فيزا لم شمل زواج بالجنسية الأمريكية. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف أخ يقول سام كاركت، يقول تحية طيبة أخ جلال، أرجو منك أن تشرح لنا هل من جديد للكفالة الخماسية القسم الثاني، لأننا نحن تعبنا من الانتظار، وأنت تعلم اللاجئ السوري وتحول الملف إلى أمريكا للتوطين عن طريق منظمة الأمم. صار لي سنة ونصف انتظار، ونتصل بمنظمة الأمم المتحدة بالطبع التي تتعلق باللاجئين، يقولون أنه لا زال يعني الملف هو يعني لم يسير في مسار منظم للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا الأخ هو لاجئ سوري، سبق أنني أجبته على عدة أسئلة، وإن شاء الله أعدك بأنني سوف نوضح في برنامج قادم نقاط مهمة عن التساؤل المطروح من طرفك. وبالطبع توصلت بأسئلة متعددة من طرف العديد من الذين هم طالبو اللجوء إلى الولايات المتحدة الأمريكية ولديهم تساؤل يشابه السؤال المطروح من طرفك، وإن شاء الله سوف نقوم بتنزيل البرنامج عما قريب في القناة، وأتمنى أن تكون في الموعد وبالتوفيق، ونتمنى لك مسار موفق لكي تتم إجراءاتك بخير وسلام وتهاجر إلى الولايات المتحدة في أحسن الأحوال أخي الكريم وبالتوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ علي باقي، يقول مرحبا أخ جلال، مرحبا. سؤالي عن الجرين كارد الأمريكية، كم يستغرق الوقت والعائلة إلى أمريكا؟ أولادي فوق من 21 سنة. إذا كان قصدك أخي الكريم عن لم شمل الأبناء عن طريق الجرين كارد إلى الولايات المتحدة والأبناء فوق من 21 سنة، هنا بالطبع المدة قد تصل إلى 7 سنوات كأقصى حد، ولكن يشترط أن نجدهم غير متزوجين أخي الكريم. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ولا بأس الأخ علي باقي أن توضح لنا هل أنت حاليا بالولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك توضح لنا الولاية التي أنت مقيم فيها حاليا، وكذلك توضح لنا وضعك المعيشي بالولايات المتحدة، وممكن سوف أجيبك في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل وبالتوفيق. أنتقل إلى الأخ اسمه بينو، يقول هل من أخبار عن الناجحين في القرعة الأمريكية لسنة 2020؟ إذا الأخ الكريم ليس هناك من مستجدات تتعلق بفائزو DV20 أخي الكريم، وفي حالة أنه هناك مستجدات توصلنا بها سوف نخبركم بها، وبالطبع ممكن أننا نقوم بتنزيل برنامج خاص عن هذا التساؤل المطروح من طرفكم وبالتوفيق. أنتقل إلى بعض التعليق المحترمة من طرف أن تقول مرحبا أستاذ جلال، مرحبا بكم من جديد. وأنتقل إلى الأخت عائشة عقيل، تقول لكم التحية والتقدير، ولكم التحية والتقدير كذلك، وأشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا في القناة، وأعد الإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، لأنني أجيب على حسب الدور، وأتمنى أن تتفهموا هذا الأمر. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف، وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق عبر القناة، وسوف تجدوا بأنني أجيب الكل بدون استثناء، والإجابة هي عبر برنامج أسئلة وأجوبة.
وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.